السلام عليكم، مرحبا بكم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. اليوم راح ندير لكم عصبان. نبداو هنا على بركة الله. هنا عندي دوارة complet، ها عندك هنا عندي هاد الرية والمصران. شوفوا المصران راني غسلته ونقيته، دخلت فيه الماء والملح والخل داخل، ودرت له هاك باش يتنقى كاع من داخل. وهنايا عندي هذا الريه وعندي المصران بعد ما نقيتهم مليح مليح ونقيتهم وغسلتهم بالماء والملح ونشفتهم. هنايا نديرهم يطيبوا نص طياب باش يسهلوا لي العملية تاع التقطاع. وهنايا عندي الكرشه، هنايا انا قطعتها على 4 ونخيطها دروك. نبدا نخيطها. شوفوا بعد ما نقيتها ونحيت لها كاع داك الشحم، هنايا انا قسمتها غير هكا ونجيب نخيطها منا لنا. وعندي هنا البره بعد ما عقمتها مليح درت فيها الخيط، خيط ابيض، ونجيب هنايا نخيط. هنايا نلوي غير هكا، نخيط غير هكا. هكا بما ان رانا في رمضان نحبوا نوعوا، نديروا دواره، نديروا عصبان، نديروا كل يوم الواحد ينوع. وانا هنايا نكمل معكم التخياط تاع الكرش. هاني هنايا كملتها وخليت هذه هنايا، خليت هذه البلاصة منا باش نعمرها، باش نعمر العصبان تاعي. وهنا بعد ما طابت لي الدواره، هاي عندك المصران والريه طابوا نص طياب. هنا نجيب موس ونجيب نقطعهم. وهنايا نقطعهم قطع صغيرة هاكا باه يبانوا لي في العصبان. انا ما نطحنهمش، كاين اللي يطحنهم، كاين انا نديرهم هاك باش يبانوا، باش تبان يبان المصران من الريه هاكا كيما تاع ناس بزمان كانوا يخدموهم كيما هاك. شوفوا كي قطعتهم قطع صغار. ونجيب هنايا سينه ندير فيها، نقطعها نديرها هنايا. هنا عندي الريه راهي سخونة الشحم هذاك راني كاع نحيتو، ما نخليش الشحم. هنا سمحوا لي بنياتي ووليداتي وخياتي وامهاتي، شهيتكم في الجنة. هنا نقطعهم قطع صغيرة. احسن تصغروهم هكا. ديروش هذا الشحم. كانوا امهاتنا يخدموها كيما هاك، ما يرحوها ما والو، يقطعوها كيما هاك قطع صغيرة كيما هكا ويعمروا بها العصبة هكا باه يبان بلي عصبه. وهنا بعد ما قطعتها قطع صغار، شوفوا هنايا كي راهي دايرة. هنا شنضيفوا لهم، هنايا عندي كاس الا ربع روز طايب نص طياب، نديرو هنا معاه. وهنا عندي حبه بصله متوسطه، وعندي زوج مغارف ثوم، وعندي زوج مغارف فلفل اخضر، وعندي حبه طماطم صغيرة مقطعتهم كاع قطع صغار، نضيفهم هنا. وهنا عندي زوج مغارف تاع معدنوس، وعندي زوج مغارف تاع قزبر. وهنا ندير مغرف طماطم مصبره، ندير مغرف باش تعطيني تحميره. هنا عندي الملح، عندي مغرف ممسوحة، وانتم تشوفوا على حسب الذوق، على حسب الدواره اللي راه عندكم. وهنا عندي التوابل، عندي فلفل احمر حلو، عندي نعناع يابس مطحون، عندي راس الحانوت، عندي فلفل اكحل، عندي كمون، عندي كروية، زريعه البسباس، زنجبيل، عندي هنا كاع مغرف صغيرة معمره. وهنا عندي مغرف ونص تاع فلفل احمر حلو، وهنا عندي ملعقة تاع نعناع. هادو كاع نديرهم هنا، نديرهم في الخليط. هادو التوابل يعطونا بنه للعصبان. وهنايا نجيب نخلط، اني دايرة هادو القفازات نخلط بيهم هكا، نخلط مليح باش يدخلوا هذوك التوابل اللي يدخلوا في ديك الدواره. هذا المعدنوس راني دايرته في المجمد، هنايا نفتحو مليح. وهنا الملح شوفوا على حسب الذوق تاعكم. انا راني درت كي طيبتها شوية راني درت فيه. خلطتها ها. وهنا نجيب الكرشه اللي خيطتها، اني خليت لها فتحه هنا باش نعمروها، نديرها هنا ونعمر. واللي بغات ديرها حارة دير لها شوية حرور، تاع الحرور تاع الجوية. هنا عمرتها، نحطها بجيه. عمرت لكم وحده اخرى. وهنا نعمرهم كاع. شوفي كي جاو دايرين. هنايا نجيب نقسم، هنايا نقسم هاكا، نكون وحده هاكا، ونعاود نقسم الاخرى هاكا هاكا باش ما نكثرش على روحي الخياطة. ها، ونجيب خيط نحسم هاكا، نزير باش من بعد نحلهم كي طيبولي، نحلهم ونقطع هاكا، ومن بعد نزيد كذلك الاخرى منها. نجيب نلوي ثاني هنايا الخيط. بالنسبة للمرق تاع العصبان، ندير هنايا، نجيب كيكوطه وندير فيها مغرف تاع زيت، وندير نص حبه بصله مقطعه صغيرة. عندي هنا فلفل حلو، فلفل احمر حلو نص مغرف. عندي مغرف طماطم مصبره باش تجينا المرقه حمراء. وندير شوية ملح، وعندي حميصه، ندير الحميصه وندير الماء، ندير بارد في بارد. وهنايا نجيب العصبان تاعي نديرو يطيب. هنايا نديرو هنايا هكا، ونبلع عليه ونشعلو على نار ونخليه يطيب. ها هو العصبان تاعنا بعد ما قدمته لكم في صحن التقديم. شوفوا كي جا داير ما شاء الله، جا محمر ميصه و la sauce تاعو، شوفوا ما شاء الله. ودوك نفتح لكم وحده وتشوفوها طايب بسيس ما شاء الله. شوفوا يا بنات، شوف ها، شوف الله يبارك ما شاء الله. هنايا نشكر المتتبعات تاعي ونشكركم على التعليقات اللي راكم تكتبوهم لي، نقول لهم شكرا جزيلا، وصحة فطوركم، صحة رمضانكم، والسلام عليكم.